علاش المنتخب الوطني الجزائري ما راحش يلعب مع صاحب مرتبة ثالثة من المجموعات الأخرى وراح يواجه صاحب المرتبة الثانية من مجموعة السنغال ولا الكونغو الديمقراطية؟ السؤال يبقى مطروح هنا، علامات استفهام كبيرة وكبيرة جدا على القرعة اللي تندارت. هل الأمر دبر بليل؟ هل هناك من وضع السنغال والكونغو في تاريخ الجزائر؟ هل هناك مؤامرة لإخراج الجزائر من البطولة؟ سنرى هذا في حلقة اليوم. يا خويا بلا بيضحكوا عليك، ما كاين والو. يجي نفهمك في دوري المجموعات. عندنا هوني 6 مجموعات. ال4 مجموعات الأولى اللي تكلاسا فيهم بريمير يلعب مع الثالث خلاص. وبالنسبة للمجموعتين الأخيرتين مجموعة الجزائر والكوتيفوار اللي تكلاسا فيهم شنو بريمير يلعب مع الوصيف خلاص. هذيك هي ما كاين والو. الرقم يا الجزائر مخلوعين باش تلعبوا للكونغو. يا خويا شوف الرياكشن البارح نتاع اللعيبه نتاع الكونغو كيف عرفوا باش يلعبوا ضد الجزائر. مخلوعين. انا ما فهمتش شكون مخلوع من الاخر.